اليوم اللي جمعنا مش مكسب ولا مغنم. اليوم احنا مجتمعين لشيء واحد بس. مجتمعين باش ندافع على ارضنا وعرضنا. ضد كلاب النار. خوارج. اللي يبوا يذبحونا. ويسبوا نساوينا وبناتنا. بعد ما يحسبوا البلاد ما عاش فيها تريس. استغلوا القسمة والفتنة اللي صايرة بيناتنا وخلتهم يطمعوا فينا. كمشة أوباش مرتزقة متلقطين من كل فيا قدروا يسيطروا على سرت طردوا أهلكم في سرت. النسوين والشيابين والصغار قاعدين تحت رحمة الأوباش طردوها. أهلكم في سرت يستنجوا بيكم بعد الله. اليوم يبان معدن الرجال. اليوم تبان النخوة. بان البتية. بان ولد نصر اللي رباه راجل ورضعتها مرا صح وصحيح. ما ظنيش نكونوا ليبيين لو نشوف أخوتنا يموتوا قدام عيوننا وإحنا نتفرجوا. لا هي لبهاتنا ولا هي لجدادنا. انت براكم احفاد المختار السويحلي وكعبار والمريض وبالخير والمحمودي. اليوم حربنا ليبيا معركه كل ليبي اصل ومفصل. الليبي اللي معروف برا قبل داخل معروف بغيرته وفرسنته. الليبي اللي قال التقوا بي ما حاجه بي. الليبي اللي قال مرحب بالجنة جت الدنة. تعلمكم قبل 100 عام وعام بالضبط وفي نفس المكان كانت معركة القرضبية. تعرفوها طبعا. شاركوا فيها كل الليبيين ضد الغزاة. واليوم التاريخ يعيد نفسه. أهلكم في سرت يستنجدوا بيكم. لا تبتقوا لا تفرجوا. العار أطول من العمر. وأنا من ليلة ماشي. واللي بيمشي معاي كبر.